اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلى الله عليه وسلم. صاحب التاج والبراق والعلم، دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والألم، اسمه مكتوب مرفوع مشفوع معطوش في اللوح والقلم، سيد العرب والعجب، اسمه مقدس معطر مطهر منور في البيت والحرم، شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كهف الورى، نور الهدى كهف الورى مصباح ظلم، جميل الشيم شفيع الأمم، صاحب الجود والكرم، والله عاصمه وجبريل خادمه، والبراق مركبه والمعراج سفره، وسدرة المنتهى مقامه، وقاب قوسين مطلوبه، والمطلوب مقصوده، والمقصود موجوده، سيد المرسلين خاتم النبيين، شفيع المذنبين أنيس الغريبين، رحمة للعالمين راحة العاشقين، مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين، مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء، محب الفقراء والغرباء والمساكين، سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين، وسيلتنا في الدارين، صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين، جد الحسن والحسين، مولانا ومولى الثقلين، أبي القاسم محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وسلم، نور من نور الله، يا أيها المشتاقون بنور جماله، بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، حسنت جميع خصاله
صلوا عليه وآله وصحابه وبارك وسلموا تسليما.